الا قلت لك بافل دوروف محال واش غتكون عرفتي ياك، ولكن الا درت لك بحال هكا غتكون عرفتي لابليكاسيون ديالو تيليجرام اللي حققات واحد الشعبيه اللي كبيره، اللي عندها اكثر من 450 مليون مستخدم اللي كيدخل لها يوميا، مستخدم نشيط، واكثر من مليار واحد اللي كيستعملها. والسؤال الكبير هو واش بصح كيتجسوا على لي زانفورماسيون ديالنا بحال جميع لي بلاتفورم اخرين. السلام عليكم، معكم عثمان من قناه عثمان نيتورك. اول حاجه بغيت نقول لكم رمضان مبارك سعيد. مع رمضان هذا درت لكم واحد السلسله اللي جديده اللي سميتها سلسله رمضانيات، تاح لي فيها فرصه انني نجي لكم بحال هذا النوع من الفيديوهات، وان شاء الله غادي نجي لكم سلسله ديال بروغراماسيون نيت في رمضان. صراحه اليوم اول نهار في رمضان وجات هاد لا فيديو مزروبه لان كنصور تقريبا مع 4 تقريبا، يعني مشى ليا الحال خصني مع المغرب نحط لكم لا فيديو. المهم ما نطولش عليكم، يلا نكمل. اجي ورجعوا شويه اللور لسنه 1984 فين غادي تزاد بافل دوروف مؤسس شركه تيليجرام، فين غادي يبدا المسيره ديالو مع لي زابليكاسيون سنه 2006 فين غادي يلونسي اول ابليكاسيون ديالو اللي سميتها في كونتاكتا. هذا هو اللوغو ديالها، غتكون ضروري ما شتيه في واحد البلاصه. هاد في كونتاكتا باش نلخصها لكم دايره بحال فيسبوك ولكن بواحد النسخه اللي روسيه اللي استطاعت انها تجمع عليه اكثر من 100 مليون مستخدم في واحد المده اللي قصيره. حتى لهنا كلشي مزيان، حتى لواحد النهار منين في كونتاكتا ما بغاتش تعطي الداتا ديالها، يعني لي زانفورماسيون ديال المستخدمين ديالها ما بغاتش تعطيهم للحكومه الروسيه. فهنايا فين الحكومه الروسيه خدات في كونتاكتا من عند بافل دوروف. هنايا فين بافل دوروف كيف كنقولوا حنايا ما تسرطاتش ليه، فين بغى يقاد واحد لابليكاسيون اللي تكون امنه 100% وجميع الحكومات ما يهضروش فيها او لا حتى ما يتابعوش عليها. وهنا بالضبط في 2013 فين غادي لونسي لابليكاسيون ديالو تيليجرام اللي كلشي كيعرفها ابليكاسيون ديال الشات دايره بحال واتساب، ولكن اللي كيميزها على باقي لي بلاتفورم الاخرين بحال فيسبوك، انستغرام، تيك توك الى اخره هي ما كيبارطاجيوش الداتا ديالهم مع الحكومات، حيت بافل دوروف ما بغاش يطيح في نفس الغلط الاول. داكشي علاش تيليجرام ما كتعطيش الداتا ديالها للحكومات، يعني واخا كاع السلطات تجي عند تيليجرام وتقول لها عطيني الداتا فهنا ما غاديش يبغيو يعطيو عليه. وهنا فاش كنقول الداتا كنقصد اي حاجه، تصاور، لي كونفرساسيون، لي فيديو، اي حاجه كاينه في داخل لابليكاسيون تيليجرام. هنا فين دوروف غادي يخرج على برا ديال روسيا بسبب بزاف ديال الناشطين كيستعملوا لابليكاسيون ديال تيليجرام باش انهم ينظموا اضرابات وما يسيق لهم تحت الخبر. وهنا فين غادي واحد الطريفه اللي مضحكه، بحيث سنه 2018 روسيا غادي تهدد الشعب ديالها وغتقول لهم بلي راه غادي نحيد لكم تيليجرام. هنايا فين تجمعوا المئات ديال الناس وصيبوا صواريخ بحال هادو وبقاو كيطيروهم في الشوارع ديال روسيا تضامنا مع تيليجرام. فهنايا بافل كيبان بحال واحد البطل في وسط هاد القصه كامل. وفي هاد الوقيته بالضبط فين وقع داك الاضراب وصل تيليجرام لكثر من مليار مستخدم، واحد حداها 9 زيروات. ولكن هنا فين ولا تيليجرام بحال واحد البلاصه عندها علاقه بالانشطه الاجراميه، ولكن عندها علاقه بالمودريشن. شنو هو هذا المودريشن؟ بحال مثلا فيسبوك كيكون فيه واحد الادمين وكيكون فيه واحد الشخص اللي كيكون من اللور تاع العمليه هذه اللي كيكون مع ميتا او لا مع لابليكاسيون اللي كيتحكم او لا اللي كيمسحوا لي بوست اللي كيكونوا خارجين على قوانين تاع ديك البلاتفورم، كيمسحوا التصاور لي بوست. على سبيل المثال سناب شات كتمسح اكثر من مليون كونت في الشهر، اكثر من مليون، هذا واحد الرقم اللي كبير ديال بصح. وميتا اللي عندها 1000 واحد، يعني 1000 موديراتور اللي كيمسح اي حاجه كتخالف القوانين تاع البلاتفورم. ولكن هنا فين غادي نصدمكم وغادي نقول لكم تيليجرام شحال عندها من موديراتور. تيليجرام تقريبا عندها 60 واحد، اي 60 موديراتور. وشحال قلنا من مستعملين قبيله؟ قلنا مليار، يعني مليار 60 واحد اللي كيقابل مليار تاع الرسائل اللي كيتصيفطوا كل نهار. يعني تيليجرام ما كتحيدش هادشي اولا قليل فين كتحيدو، حيت ما يمكنش 60 واحد يقابل لك مليار ميساج. والسؤال اللي غادي يكون ضرك راسك حتى لهنايا هو واش السلطات ما يمكنش انها توقفها تيليجرام او لا دير واحد التدخل؟ فالجواب ديالي ليك هو واكبر مثال هو البرازيل اللي منعاتو في الدوله ديالها، بحيث انهم كيوقعوا في تيليجرام بزاف ديال الانشطه الارهابيه، بيع الممنوعات وبزاف ديال الحوايج. والبرازيل كيف ما كتعرفوا
عامره باللي مافيا. داكشي علاش الحكومه البرازيليه قررت انها تحيد تيليجرام، ففرضات على جوجل بلاي، اب ستور وحتى جوجل انهم يحيدوا لابليكاسيون تيليجرام في لا ريجيون ديالها. يعني الا كنتي برازيلي ميمكنش ليك تيليشارجي لابليكاسيون ديال تيليجرام، وحتى كاع الناس اللي كانوا تيليشارجينا ما غاديش يمكن يوصلوهم لي ميزاجور. داكشي علاش تمنعات عندهم في مره. ومن كاع هادشي تيليجرام متهمه بانها في وسطها كيوقعوا بزاف ديال الحوايج اللي خطيره على المجتمع، بحال بيع الممنوعات، كيتبارطاجوا فيها شي معلومات اللي حساسه وما تقدرش توصل لاي واحد، الاحتيال، وهادشي كامل في وسط 12 التهمه اللي متهم بها بافل اللي تشد بسببها في فرنسا. وهنا فين غيتغير كلشي، وغادي تولي روسيا كتسيبورتي تيليجرام بدل ما انها كانت كتحارب باش انها تمسحو. غتقولي هنايا كيفاش وقع هذا الشونجمون؟ فكيف ما قلت لكم فرنسا هي اللي جدات بافل دوروف. هنا فين رئيس روسيا خاف ان فرنسا ضغط على بافل ويعطيها لاكسي لي زانفورماسيون، تعرف بزاف ديال الحوايج على الدوله الروسيه اولا بزاف ديال الاخبار اللي كيخصو بروسيا. دونك الخلاصه تاع هادشي كامل تيليجرام مأمنه. يعني الا حطيتي دي زانفورماسيون ديالك اولا اي كونفرساسيون كانت عندك في تيليجرام فراه هي في واحد البلاصه مأمنه عكس بزاف ديال لي بلاتفورم الاخرين. دونك وصلنا لنهايه ديال الفيديو، ما تنساش دير معك واحد لايك، سبسكرايب، تابونا وفعل الجرس وشي كومونتير يكون زوين. ان شاء الله راه جايه سلسله ديال البروغراماسيون غتكون ان شاء الله احسن سلسله ديال البروغراماسيون. شكرا لكم بزاف وبسلام عليكم.